بشحال هاد 20 درهم المعلم؟ اش بغيت نقول لك، هذيك 20 درهم طيحه عليا ب 400 ريال جمله، عطيني فيها غير الربح وسير الله ينفعك. وهاد الدرهم بشحال؟ بدرهم. القضية واقفة واقفه، قلنا الروج وفيها غير الوقت. يا والله يسر المعلم، الله يسر. غير سير بعد، الله يعطيك فلس. بشحال هاد الدجاجة الشرفة؟ ما كنبيعش الدجاج اخويا. وشنو هما هادو؟ هادوك دجاجه وفروج. وبشحال؟ راه قلت لك ما تنبيعش الدجاجة المعلم. واش كتبيع؟ كنبيع البزق. بنسولك اوليدي. هاني كنسمعك، سولني. 500 عايل و500 عايل شحال تتساوي؟ 1000 عايل. هما اللي درتي معايا دابا ودوك الخايبين. ياك المعلم. يا المعلم، انا وليدي فاش كنت قدك كنت نبيع القروضه. ولما كنتي كتبيعهم؟ بحالك الكامبو.